ما طاحتش l'occasion. ما عيطلكش؟ Non ما كان star عليلو تماك. ما لا. جاتش. لا، ماشي question star ولا. Oui. اسمع لي، بين تمنى ويلعب عندك حاجة واحدة اخرى. صح، ما يتمنى قال. عليك اني لا، لا. اما الصراحة بالنسبة لي انا علي بالك il est beau، يعرف يلعب كل شيء، il a toutes les qualités اللي نبغيو في ال joueur. Oui، ça fait plaisir، ça fait c'est-à-dire plaisir. يعمر l'équipe. L'équipe. واحد الوقت Exactement. كانوا يقولوا كيفاش كانوا في كريستيانو. القبة عليلو كريستيانو. عليلو كريستيانو. هو عنده صغار. حتى كريستيانو. كريستيانو راحت، oui. Il est sérieux comme Cristiano. خلاص دوك. Le profil justement بالك قدام اللي عنده عليلو le sérieux parce que sérieux، il est parce que très, un très joueur اللي sérieux. راه مخضرم، كلمة شوية ثقيلة بصح مخضرم في normal، ال championnat، mais مازالك شاد ال niveau عليلو، هذا هو اللي الحمد قاعد اللي شد بالك le الحمد rendement ولا لله. le niveau تاع عليلو. ما نحشمش بعمري، j'ai 36 ans الحمد لله. الله يبارك. sérieux عليك. On dirait عنده 25 ans. Je vais te donner حتى وين ما نقدرش، خلاص c'est bon. مازالك اربعة.